اجى الاكل. ما تعرف تحذر اليوم شو الاكل؟ يلا بنجرب. جرب جرب من الريحة اول شيء. يلي بيعرف ريحة شو طيبة. يكتب بالكومنتات. ريحه طيبة. طيب خليني ادوقك. ما يعني جرب احزار طيب. المكونات، مكون مكون. افتح. لا لا. حرقت حالك؟ لبن. لا عن جد؟ كيف لبن. حزرتها شي هيك؟ لبن لبن. هلا حاعطيك شيء كثير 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 طيب. يلا افتح. تجهز. هون. افتح افتح منيح. بصل، ايه بصل. لبن وبصل، شو الأكلة؟ لبن وبصل. في شيء ما حسيت فيه بعد؟ هيدا. ايه روح. بس البصلة مقرمشة طيبة. يلا، افتح. لا رز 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 رز. طب لبن وبصل ورز. لبن وبصل، لبن وبصل ورز. شو ناقصهم؟ لبن وبصل ورز. شو ناقصهم؟ شيش برك. شو بالك فيها بصل؟ ما بعرف. حتى حدوقك اخر مكون، واذا ما عرفت من بعد ما تدوق اخر مكون بتكون طيب. بالمرة بالاكل. لبن امه، لبن ليش امه. تقولي الاسم؟ ما كنت خليت المتابعين. خلص انتوا قولوا لنا عندكم بالبلد، ببلدكم شو بتسموها هاي الاكلة؟ شو اسمها؟ شو اسمها؟ هاي